Guys، الفيديو ديال اليوم غنشارك معكم الروتين ديال النهار كامل. كل امتحانات عندي بزاف الفروض اليوم، ولكن الصباح حتى العشية عندي maths، physique وعلوم و français وعربيه. نقرا اليوم من 9 ل1 ومن 5 ل7. فيلا معايا دابا. Okay guys، دابا لبست هاد العباية مريحه، وهذا هاد الزيف هو مريح. طاب ليا الشكاره، بقى لي دابا نلبس هاد الرجليه صافي، خصني نمشي نفطر. Okay guys، رجعت من المدرسة صراحة من قبيله، رجعت مع 1، دابا 4. ما قدرتش الصراحة نصور لكم، عييت وهذا. المهم تغدينا، ارتاحيت وكل شيء، ودرنا فرض ديال العربية و français. دابا غادي نرجع مع 5، واللي كلشي ال collège فاش كنقرا غادي يدير هاد الامتحانات اللي هو ديال maths، physique وعلوم، غنديرهم دابا من 5 ل7، كلشي ال collège. فيا دابا خصني نلبس وكلشي باش نمشي. قبل ما نسالي بغيت نسولكم واش عجبكم بحال هكا نبدل لكم شي مرات، ماشي نبقى غير هكا في داك التصوير اللي كندير ديما، يعني ديما كنبين لكم هكا البيرو وهذا. فقولوا لي واش عجبكم بحال ما هكا ولا لا، مرة هكا مرة لجهة الحيط الاخر. Okay guys، دابا لبس. المهم لبست هادي، لبست قهوي ولبست السيف بدينا صافي. دابا غير خصني نجمع الشكاره. صح هو الا بغينا ما نديوش كاع الكتب، نديو غير الكتب، ولكن انا غادي نديهم من هادو ديال الصباح. شوف شنو كيدير ليا الروين، نبقى نرجعهم لبلاصتو. دابا غادي نجيبهم، كاين علوم، نمشي نراجع شي دقيقة ولا شي حاجه، ما كنظنش واش غياخد الوقت. هذا physique، ها هو. غادي ندير الفاتر، الفاتر كاين غير ديال ال maths. وصافي شكرا. وصافي لبست دابا، ما عرفتش شحال، 21 وقيله. صافي غادي نستنى حتى توصل ديك ونص ولا ديك 28 بحال كي كيود العصر، غادي نصلي العصر، من مورا غادي نمشي. Okay guys، دابا رجعت، صراحة رجعت عيانه بزاف. المهم دابا غادي حيت عييت غادي ناكل شي حاجة خفيفه، اصلا ما فيهاش الجوع بزاف، ومن موراها غادي نمشي ندوش باش كنرتاح كلشي، من مورا الناس. المهم المفروض دازو صراحة مزيان. صافي هادشي اللي كاين. Okay guys، دابا حطيت الحوايج وكلشي باش غادي ندخل ندوش، peignoir والحوايج غنلبس، فغادي ندخل ندوش، من موراها نرجع لكم. Okay guys، دابا دوشت، خلاص ساليت، غادي نلبس، غندير داكشي اللي بغيت ندير، غادي نتعشى، من مورا غادي نعس. صراحة عييت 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 بزاف. يا هادشي اللي كاين. Okay guys، هنايا سالا الفيديو ديال اليوم. ما تنساوش ديروا like وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر باش يوصلكم الجديد. وقولوا كي جاكم الفيديو في التعليقات. شاركت معكم غير هكا vlog صغير، هنا نهار كان كله عامر بالامتحانات. ولكن قبل ما يسالي الفيديو بغي نشكركم على 100 مشترك، صراحة فرحت بزاف. وصافي هادشي اللي كاين. Bye bye، love you.